مرحبا بكم في تيكجدة. راهو بدا الزطش حبيبي، راني طالع. voilà même تيكجدة في الصيف، complexe شباب، la nature. قردة ال macaque الأطلسي. واش جان راك عطشان ولا جيعان ولا؟ هيا complexe جورجورة يجوز هذا في تيكجدة. بغيت نشوف هذاك ال bébé تاعها هربت يا اخو، عندها bébé صغير فوق ظهرها. C'est bon. ها هاوليك هاو واحد نبان كاع بالبيبيات. هضر في الكسرة مسكين يابسة يا. راه في اكفاد واقع نسيت وين. هم عايشين هنا ياكلوا، سرقت له الكسرة. لا غير سرقت له morceau. هذوك كنحب نحاجو هذا ما يتحاول. بدينا نلحقوا لل sommet، بدينا نصيبو شوية الماء. خلويه ما كاش كيما الماء. الطريق وعره الى اكولميم. ريحي ريحي وراكي المرة الجاية نقول راني exclusive. انا طالع طلعه واحد ما طلعها غير à pied طوموبيل. ما لعب يا خاطر سيدي ما لعب. حبس ناس حبس. كاين العش هنا. هذا منك جاب شي طحن منك هو لا لا ما عندك المعز والبقر. الله يبارك الله يبارك. هنا شحال رانا؟ واحد 100 متر ناسين. شحال رانا عاليين؟ شحال؟ نشوفوا في ال map نشوفوا كيفاش l'altitude. انا كل حاجة بقات لنا هيكا ونخرجوا في ال lac اكولميم هكذا ونخرجوا. ما بقاش ان شاء الله، بقات لنا هاد الطريق برك كملوا بقى. تحب ال randonnée هبطوا من تما، انت روح روح من هيك تشوف روح. خلاص راحت، خلاص c'est bon، ما كان والو. حجر. لا معليش، هنا ما عندي والو. ما عندك والو لهنا، هذاك هاو ال rocher هنا. راكي تشوف كلش، اروح بالعقل، هبط بالعقل، شوف. ها تبروت بيتي لهيك في ال rocher هذا. اخو اروح منك تشوف. لازم ناخذ مليح l'élan هنايا. انت عندك rocher لهنا. ها؟ عندك rocher لهنا. ايه لازم ناخذ l'élan مليح من هنا باش هذا نربحو هبطه، ما نربحوش هذا. فهمتك كيف؟ وراه rocher هنا. ما تبداش هكا انفوت. هذا جديد ال rocher هذا يكون طاح خليه من عند بالي هنايا. à part هادي سيدي علي. وبعد ما تخرج من هنا كي تخرج. شنو العشية؟ كيما طلعنا نهبطو. كيما طلعنا نهبطو. شنو يبقى الولاد؟ بعد معاناة طويلة العودة إلى المقر. نهار يعيد ب piste، يعيد. تعيد piste à pied ولا بال quatre-quatre؟ لا à pied خير. تعيد. هادو الناس تاع تيزي غنيف مساكن طابوا اليوم هنا. هادي هي المغامرة تاعنا تاع اليوم، سلك تاع سلامات. المغامرة تاع اليوم كانت متعبة اخويا.